الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطر، اللهم من كان منا مهموما ففرج همه، اللهم من كان منا مديونا فاقض دينه، اللهم من كان منا مريضا فاشف مرضه، اللهم من كان يرجو صلاح ولد فأصلح له ولده، اللهم من كانت له حاجة عندك يا رب العالمين من رزق أو وظيفة أو تركية فعجل له بها عاجلا غير آجل، اللهم اجعل هذه الدقائق تشهد لنا عندك يوم القيامة، اللهم لا تصرفنا من هذا المكان إلا وقد قلت لنا قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. يا أحبابي، إن من أعظم شرائع الإسلام بعد الشهادتين هذه الصلاة التي فرضت على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في السماء، وما فرض في الإسلام من أركان الإسلام وفرائضه شيء غير هذه الصلاة في السماء، وكانت آخر وصية أوصى بها النبي صلى الله عليه وسلم قبل وفاته، فقال الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. ومن تعظيم هذه الصلاة أن يصليها الإنسان في هذا المسجد وفي بيت من بيوت الله كما صلاها النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يأذن لذلك الرجل الأعمى الذي جاء يسأله فقال: يا رسول الله، إني رجل أعمى شاسع الدار وليس لي قائد يلائمني، فهل تجد لي من رخصة فأصلي في بيتي؟ فلما قال له النبي صلى الله عليه وسلم: أتسمع النداء؟ قال هذا الرجل: نعم. قال: فأجب، لا أجد لك رخصة. هذا رجل أعمى لم يؤذن له، فهل لدينا عذر نحن يعني أشد من العمى ليصلي بعض الناس، ولا نقول أكثر الناس، لكن بعض الناس يصلي في بيته، فهذا الرجل أعمى، ومن تعظيمه للصلاة جاء يسأل عنها. ولما أخبره النبي صلى الله عليه وسلم أنه يجب عليه أن يجيب النداء ويصلي مع الناس، أين صلى؟ صلى مع الناس. مثال آخر من الصحابة الذين يعظمون أمر هذا الصلاة، ذلك الرجل الذي يعرف بالمسيء في صلاته، الصحابي الجليل خلاد بن رافع. هذا الرجل جاء فصلى في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم 3 مرات، فكل مرة يصلي ثم يأتي يسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، فيقول له النبي صلى الله عليه وسلم: ارجع فصل فإنك لم تصلي. فرجع وأتى بها مرة ثانية ثم ثالثة، ثم قال له في الثالثة: والذي بعثك بالحق لا أحسن غير هذا فعلمني. يعني كلام هذا الصحابي، هذا الكلام هو من تعظيم الصلاة، أنه يسأل يقول: علمني. لكن الناس كثير الآن تنكشف عورة من وراءها فتقول: لا يا أخي، غط عورتك وأعد صلاتك، فيقول: إن الله غفور رحيم. وهل هذا مقام المغفرة؟ نحن نعرف أن الله غفور رحيم، لكن هذا شرط من شروط صحة الصلاة اختل عندك يا أخي المسلم، لا بد أن تأتي بشروط الصلاة صحيحة. مثال آخر من الصحابة الذين يعظمون الصلاة، ذلك الصحابي الذي يسمى عبد الله بن أنيس، حيث أرسله النبي صلى الله عليه وسلم في مهمة لقتل رجل من الكفار، وهذا الصحابي خرج من المدينة والمهمة في مكة، فلما اقترب من هذا الرجل الكافر دخل عليه وقت صلاة العصر، فهل اجتهد هذا الصحابي وقال: أنا في مهمة والرجل هذا كافر، وإن رآني أصلي أو عرف أني مسلم فسيقتلني؟ لا، ما رأى أن له عذر ليترك الصلاة، صلى إيماء. فالصلاة هذه لا تسقط بحال من الأحوال عن المسلم ما دام عقله معه. فلذلك هذا صحابي يعظم الصلاة، صلى إيماء ثم أكمل مهمته وقتل ذلك الرجل، مع أنه لو ترك الصلاة قد يكون معذور في مثل هذه الحالة، لأنه قد يترتب عليها قتل. لكن الآن أناس يا أحبابي يصلي في بيته، ممكن ينام عن الظهر ثم العصر ثم المغرب ولا يصحو إلا بعد صلاة العشاء فيصليها كلها، يقول إنه يصليها كلها. من فعل هذا الفعل من الصحابة؟ من الصحابة فعل هذا الفعل؟ فصلى 4 صلوات، الظهر والعصر
والمغرب والعشاء بعد صلاة العشاء. بعض الناس يقول يا أخي ترى فيها فتوى وترى فيه بعض العلماء. من هؤلاء العلماء الذي يستطيع أن يأتي يوم القيامة ويقف بين يدي الله عز وجل فيقول يا ربي أنا أفتيت هذا الرجل ليصلي في بيته والنبي ما أذن لرجل أعمى؟ عظم هذه الشعيرة يا أخي المسلم فصلها مع المسلمين، ثم عظم هذه الشعيرة واطمئن في صلاتك، ثم عظم هذه الشعيرة بأن تأتي لها مبكرا وتقيم أركانها وواجباتها وشروطها وتخشع في صلاتك يا أخي. من الناس الآن والعياذ بالله من لا يعرف للمسجد باب. يوم من الأيام كنت ذاهب لصلاة الظهر فإذا برجل في الشارع في سيارته يسألني يقول هل فيه عزاء في هذا الشارع؟ أريد أن أعزي في رجل وقيل لي أنه أن العزاء في هذا الشارع. فقلت والله ما رأيت عزاء في هذا الشارع، لكن أسأل قد يكون في عزاء. فلما دخلت وصليت صلاة الظهر وخرجنا من صلاة الظهر سألت رجل كان يسكن في الحارة وقديم في الحارة، فسألته هل مات أحد أو توفي أحد في الحي أو في الشارع هذا؟ قال نعم، رجل توفي يوم أمس ويسكن في هذه العمارة، ومنذ أن سكن في هذا الحي إلى أن توفاه الله يوم أمس لم يدخل برجله إلى هذا المسجد. أين تعظيم الصلاة يا أخي الحبيب؟ نحن الآن نقول تعسرت بعض الأمور علينا وغلاء الأسعار وحروب على بعض إخواننا المسلمين. ترى المفتاح في الصلاة يا أخي. الرسول صلى الله عليه وسلم كان إذا حزبه أمر فزع إلى ماذا؟ فزع إلى الصلاة، وما ترك هذه الصلاة والسيف مسلولا بين عينيه. في الحديبية النبي صلى الله عليه وسلم جلس أيام في الحديبية والكفار يتحينون فرصة ويتربصون به أي غفلة لقتله، ومع ذلك هل ترك الصلاة؟ ما ترك الصلاة، بل صلى كل الصلوات في أوقاتها. ما ينبغي للمسلم أن يترك الصلاة وينام عنها ثم يصليها في وقت ليس وقتها ويقول إن الله غفور رحيم. من الأمثل على بعض المقصرين في الصلاة يا أحبابي، ترى هؤلاء الأولاد الصغار وينشأ ناشئ الفتيان منا على ما كان عوده أبوه. لا تأتي تصلي في الصف الأول وابنك في الصف الثالث أو الرابع لا تعلم هل صلى أصلا أم لا، ولا تعلم هل صلى صلاة صحيحة، ربما أنه لم يأتي بالصلاة الصحيحة. فبعض الأطفال ممكن يلعب أمام المسجد. أنا جئت يوم من الأيام إلى أحد المساجد الكبار هنا في مدينة أبها لأصلي صلاة المغرب، فالإمام أصبح في الفاتحة واقترب من الركوع، وهناك أطفال صغار يلعبون بالكرة في مدخل المسجد يلعبون، والناس يدخلون من هنا من هنا، لا أحد يقول لهؤلاء الشباب يا ولدي صل. فلما قلت لهم يا ولدي الصلاة الآن بتفوتنا الركعة أنا وأنتم، إيش رأيكم نصلي؟ قالوا توكلنا على الله. ترى بذرة الخير موجودة يا أخي، ينبغي أن نتناصح وينبغي أن ندعو لأولادنا وأن نصطحبهم إلى المسجد. ومن أعظم الأمور التي تعين على الصلاة وعلى تعظيم هذه الصلاة هو ذلك الأمر الذي فعله سيد الحنفاء وأبو الأنبياء إبراهيم عليه السلام. ما استعان عبد على صلاته وعلى التبكير لها وعلى الطمأنينة فيها بمثل الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. أكثر من الدعاء، أكثر من الدعاء أن يجعلك الله عز وجل ممن يخشى في صلاته وممن يقيم صلاته وممن يحافظ على صلاته. وترى إقامة الصلاة يا أحبابي ما هي الأداء اللي نحن نتكلم عنه. إقامة الصلاة كم حضر قلبك في صلاتك هذه. بعضنا مجرد أن يكبر يذهب يمنة ويسرى في الدنيا وفي مشاكلها وفي همومها والعمل والأسرة والجيران والمشاكل والبلاوي الدنيا كلها، فيخرج من صلاته وقد عاهد إبليس الله عز وجل فقال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. من منا يحافظ على تكبيرة الإحرام على طول؟ ممكن نقول من 20 سنة وهو محافظ على تكبيرة الإحرام. من منا محافظ على الصف الأول؟ من منا يحرص على أن يتطيب ويلبس أحسن الثياب لهذه الصلاة ويعظم هذه الصلاة؟ من منا يخشع فيها؟ فإن الرسول صلى الله عليه وسلم بين أن من الناس من يصلي ولم يكتب له من صلاته إلا نصفها ثلثها ربعها خمسها سدسها سبعها ثمنها تسعها عشرها. أين أصحاب النص وأين أصحاب العشر؟ ومن الذي أتى بالصلاة أكثر من النص؟ قليل من يصل إلى النصف يا أحبابي. لذلك يحرص الإنسان على تعظيم هذه الصلاة. وفي هذا الزمن يا أحبابي الذي كثرت فيه الفتن والملهيات، إذا أردت أن تسعد وتتلذذ بحياتك
أقبل على هذا المسجد وأقبل على هذه الصلاة. أسأل الله الذي جمعني وإياكم في هذا المكان أن يغفر لنا ما سلف وكان. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم ربنا وإلهنا ومولانا انصر إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم كن لإخواننا في غزة مؤيدا وظهيرا ومعينا ونصيرا. اللهم انصرهم يوم قل الناصر، اللهم أعنهم يوم قل المعين. غفر الله لي ولكم وبيض الله وجوهكم على حسن استماعكم وإنصاتكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.